صدقيني يما وضعي تمام. لا لا طب بعرف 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 الي الشهر ما زرتك يعني، بس بتعرفي شهر عسل وكذا واشياء. طب خلص اسمعي، الاسبوع الجاي بزورك انا ولقمص. مش حمص يما، لقمص. لا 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 مش عصبية، عادية عادية شوية. وبعدين كل شوي بدي انظف واشطف واطبخ، زهقت. لا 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 يما، لا هاي جارتنا، هاي لميس. يا رب ريحني من هالعيشة، خلص قرفت انا. طب بحكي بعدين، بحكي بعدين، ماشي مع السلامة. صدقي لو راتبك اقل شوي ما خليتك في البيت دقيقة. لقمص؟ لقمص؟ الساعة صارت 9، بدي اروح على الشغل. ما بدك تروح على مدرستك؟ لا. انت ما بتشبهي اجازات؟ انا ما قلت لك؟ لا ليه؟ شو في؟ انا امبارح اتخانقت مع المديرة. ايوه. وعصبت عليها واعطتني كتاب الاستقالة.